السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا حبيباتي الغاليات، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبة. فيديو جديد ونهار جديد. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الوصفة اللي انا درتها فاش كنت مريضة، والحمد لله لقيت عليها الراحة، لا انا لا وليداتي، وكتنفع خصوصا الناس اللي عندهم مشكل ديال الالتهاب ديال الحلق. فهاد الوصفه راها زوينه بزاف بزاف، غنيه عن التعريف. فانا كيف ما وعدت الاخوات اللي كانوا تيسولوا عليا في الفتره ديال الغياب ديالي، كيقولوا لي غبرتي علينا، وعرفوني انني كنت مريضه وضربني البرد بزاف، وكان عندي التهاب في الحلق والسخانه، مهم النزله اللي كلشي الناس راها كانت فيهم وكاين اللي مازال باقا فيه. ووعدتهم ان شاء الله انني ملي غادي نولي لاباس غادي نشارك معكم الوصفه اللي درتها انا ووليداتي. فكنتمنى ان شاء الله باذن الله انكم تجربوها بالطريقه اللي غادي نقولها لكم، وراها فعاله ومجربه وكتعطي نتيجه فوريه، خصوصا الالتهاب ديال الحلق والنزلات ديال البرد هكايا. وغنشارك معكم وصفات اخرين ان شاء الله من مورا هذه هكايا باش تعم الفائده. وما تنطلب منكم غير الرحمه ديال الوالدين. فكيف ما انا عطاتها لي واحد الاخت اللي سميتها بشرى، الله يحفظها ويحفظ لها والديها ويحفظ لها وليداتها، هي اللي قالتها لي هذه واحد مده طويله، وكنت نسيت انا على هذه الوصفه. ومنين تفكرتها صافي نط وصيبتها، واخا كنت مريضه وما قاداش نوقف، وراك عرفتوا هذه النزله ديال البرد كيفاش كتكون، ولكن نط كابرت وصوبتها، والحمد لله الحمد لله والشكر لله عطات النتيجه ديالها، خصوصا لان المكونات ديالها كلها زوينه وكلها طبيعيه، ما فيهاش شي حاجه اللي غادا تضرنا ولا غتضر الصحه ديالنا. فباش ما نطولش عليكم غادي ندوز معكم مباشره للطريقه ديال التحضير. بالله على بركه الله غندوز معكم للطريقه ديال التحضير، وغنذكر لكم المكونات ديال هذه الوصفه في نفس الوقت. بالنسبه للمكونات عندنا 4 ديال المكونات. عندنا الزنجبيل هكايا عرق، اللي الثمن ديالو راه مناسب وراه متواجد في الاسواق، راه تاخذوا غير 5 دراهم تدي لكم واحد المده. عندنا المكون الثاني اللي هو الحامض، غادي ناخذ العصير ديالو. المكون الثالث اللي هو زيت الزيتون. والمكون الرابع هو العسل. الا عندكم العسل ديال النحل طبيعي ديروه، ما عندكمش ديروا شي نوعيه تكون مزيانه اللي غادي تخلطوا بها هاد المكونات. لا كناخذوا هكايا شي انيه، انا من كنفضل هذه، علاش؟ لان عندها الغلاقه باش ما كتبقى ليش هكا عريانه وما تيضربهاش البرد. ولكن غالبا راني كندير غير الكميه اللي غادي ناكل ديك الساعات، اولا اللي غتدي ليا واحد اليومين صافي. هنايا غناخذ واحد الكميه ديال سكينجبير هكايا، فكنقشروه نحيدوا له هكايا هاد الجلده ديالو. صافي. وغادي ناخذ واحد الحكاكه هكايا وغادي نحكو. نتوما غادي ديروه فاش ما بغيتو، كيف ما قلت لكم من الاحسن شي حاجه اللي تكون هكا كتغطى من الاحسن. غادي نحكو هكايا. وصفه اللي زوينه بزاف، واهم حاجه ان حتى الوليدات راه غاديين ياكلوها لكم، يعني ما فيهاش شي مذاق اللي ما غاديينش يبغيوه لكم اولا ما غاديينش ياخذوه لكم. يعني زوينه، المكونات ديالها طبيعيه، وصفه اللي ما نقولش لكم مجربه وفعاله 100%، خصوصا الناس اللي عندهم التهاب في الحلق. كنقولها وكنعاودها، الالتهاب ديال الحلق هذه راها زوينه بزاف بزاف. من بعد ما حكيت هاد الكميه اللي شفتوا، بالنسبه للكميه غتبقى على حسابكم نتوما. انا راه خديت غير طريف، كنت خديت هنا 5 دراهم، كل مره كناخذ منها شويه وكندير منها حتى المشروب الساخن كنديرو في الليل كنشربوا انا ووليداتي. غنشاركوا معكم ان شاء الله بهاد شويه اللي بقى، غنشاركوا معكم في الفيديو الجاي باذن الله. بالنسبه هنا للحامض، راه انايا غسلته مزيان، وغادي نقطع واحد الكميه هكايا، تقريبا واحد قد هكايا نص حامضه كاع. وغادي تاخذوا الماء ديالها، ممكن انكم تعصروها في العصاره، انا كنختصر الوقت كندير لها غير بحال هكايا حتى هكا، راه كتعطي الماء اللي كيكون فيها. تبارك الله. دابا راه الحامض راه فيه الماء موجود،
صافي. غادي نغسل ايديا ونرجع معكم. غادي نضيف عليه زيت الزيتون، تقريبا واحد المعلقه كبيره تكون عامره. العسل يكون كيف ما قلت لكم من الاحسن يكون عسل طبيعي ديالنا، حنا ما توفرش ماشي مشكل، كناخذوا شي عسل اللي كيكون شي نوعيه جيده. ما بغاش تحل لي القرعه، غنحلها ونرجع معكم. غادي ناخذوا معلقه هكايا ديال العسل. شوفوا هانتوما العسل راه جمد مع هذا البرد هذا، الحمد لله. على كل حال هانتوما خديت معلقه. العسل ديالنا حنا ما تخافوش منه، راه ما تيضرش. وهاد الوصفه راه اي واحد يديرها، واخا فيها العسل، واخا ياخذوها الناس ديال السكري، ما كاين عندها حتى شي اضرار، بالعكس نافعه. وحبذا لا يكون عندكم شي معلقه خشبيه هي اللي تخلطوا بها الوصفه. صافي هنايا المكونات بربعه بيهم كاينين هنايا، غادي نخلطوهم. كنخلطوهم بحال هكايا. فهذاك العسل راه دغيا تيذوب ملي هكايا كنبداو نخلطوا فيه مع زيت الزيتون ومع العصير ديال الحامض. كنحصلوا على واحد الخليط اللي بحال هذا الشكل صافي. وكنبقاو ناخذوا منه معلقه هكايا بحال هكايا بحال شكل السيرو، كناخذوا معلقه. بالنسبه لي اخواتي انا باش نكون معكم صريحه، انا هذه كنت كنحطها حدا راسي، البلاصه اللي كنت ناعسه فيها كنت كنحطها حدا راسي. الوقيته اللي كنحس بحال لقي كيحرقني ولا ما قداش نتنفس او لا تيضرني بزاف، كنهز هكايا المعلقه وكنديرها في فمي وتنخليها تسخن واحد شويه عاد باش كننزلها بحال كتسخنوا داك الزويته وداك العسل صافي. وعاد كنسرطها. فهاد الوصفه هذه كنت كنديرها هكايا بحال هكا. هاد الكميه اللي درت معاكم كتدي لي الليل والغد، وانا استعملتها يومين وعطات المفعول ديالها الحمد لله والشكر لله. دابا راها معتمده عندي وخفتنا الحال الحمد لله. باقين كنديروها، كنعطيها لوليداتي، كنديرها انايا، كياخذها حتى الزوج ديالي الحمد لله والشكر لله. وصفه طبيعيه 100%، ما عندها حتى شي اضرار، عندها منافع كثيره، والمكونات ديالها كاملين صحيين، حتى شي حاجه ما عندها ضرر على صحتنا. فكنتمنى انكم تشاركوا هذه الوصفه مع احبابكم ومع اصحابكم، وكنتمنى الشفاء لجميع المرضى. يا ربي تنزل علينا رحمتك يا ربي، وتحيد علينا هذا الفيروس اللي حنا فيه. وغادي نخلي لكم المكونات في صندوق الوصف. بالنسبه لهذه الوصفه كيف ما قلت لكم كنعطيها لوليداتي، كناخذها انا. ما عندهاش توقيت، يعني الوقت اللي حسيتوا بحلقكم كيضركم راه غتاخذوا منها شويه. بالنسبه لي انا دابا عاد كملتها، وها هو جا ايوب غادي ياخذ منها دابا قدامكم. كنتمنى اخواتي انكم تجربوا هذه الوصفه لانها فعاله، والمكونات ديالها راها متواجده في اي بيت، وما الثمن ديالها يعني راه غير مكلف، ما غاديش تاخذ معكم بزاف ديال الوقت. واحد 3 دقائق ولا 2 دقائق كتكونوا وجدتوها. فعاله جدا للسعال والكحبه اللي كتكون ناشفه والالتهاب ديال الحلق. بلا ما نقسم لكم وصفه اللي مجربه 100%. كنتمنى انكم تجربوها، واللي جربها ولقت ليه الحمد لله يخلي لي واحد تعليق فيه رحمه الوالدين. هنايا وصلت النهايه ديال الفيديو، وما بقى لي الا نقول لكم بسلامه عليكم الى فيديو جديد، اقتراح جديد، وكنتمنى الشفاء للجميع. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.